السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا تخوازيام بارتي، غادي نشوفوا فيها لي كريتير دو كونفيرجونس، و لا بارتي بي غادي نشوفوا فيها ليميت ديون سويت جيومتريك. نبداو ببتيت ا. دونك بتيت ا قلنا غنديروا لي كريتير دو كونفيرجونس. هاد لي كريتير غنديروهم في ديك لا بروبوزيسيون. تبعونا في لا بروبوزيسيون عافاكم شوفوا شنو كتقول لنا. لا بروبوزيسيون كتقول لنا سوا يو لي ان في لي ان دو سويت نيميريك تيل كو pour tout. Donc on a شنو دونك اللي مهم تمايا هو ان عندنا يو لي ان و في لي ان دو جوج تاع لي سويت تيل كو عندنا pour tout او ديكتب الله يديك عندنا pour tout entier n supérieur ou égal à n 0. شنو عندنا يو لي ان inférieur ou égal VLN. Donc la première critère شنو هو هذا؟ هو شنو؟ si إلا كانت لا ليميت بلوس لانفيني من طبيعة الحال، حيت هادو لي سويت تاع يو لي ان إيكالا بلوس لانفيني، دابا ديك الصغيرة فيهم كتقرب لبلوس لانفيني، إذا ديك الكبيرة فين بحال غتدفعها. أنا ملي يكون ان طونفير بلوس لانفيني، هادي يو لي ان فين كتقرب؟ هاد يو لي ان كتقرب لبلوس لانفيني، الصغيره كتقرب لبلوس لانفيني، دونك ديك اللي قدامها اللي كبر منها بحال غادي تدفع حتى هي لبلوس لانفيني. الوغ دونك لا ليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني تاع في لي ان غتكون كتساوي بلوس لانفيني. دونك الا كانت الليميت تاع الصغيره هي بلوس لانفيني، دونك الليميت تاع لا سويت اللي كبر منها اوتوماتيكمون غتكون هي بلوس لانفيني. دوزيام كريتير شنو هو الا كانت الليميت تاع الصغيره هي موال لانفيني. سي لا ليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني تاع في لي ان هي موال لانفيني، دابا هادي كتقرب لموال لانفيني وهادي صغر من هادي، دونك هادي فين غتقرب؟ واش كاينه شي حاجه صغر من موال لانفيني؟ لا، غير من موال لانفيني. الوغ شنو؟ ما كايناش شي حاجه صغر من موال لانفيني من غير موال لانفيني نيت. دونك لا ليميت هنا الا كانت لا ليميت تاع الصغيره هي بلوس انفيني، دونك لا ليميت اللي كبر منها غتكون بلوس انفيني، وإلا كانت لا ليميت تاع الكبيره هي موال انفيني، دونك لا ليميت تاع اللي صغر منها غتكون هي حتى هي موال انفيني. هاد جوج تاع اللعيبات، هاد جوج تاع البروبوزيسيون كيتسماو لي كريتير كونفيرجونس. مزيان، نمشيو دابا لابليكاسيون ابليكيو هادشي. نبداو بلابليكاسيون الاولاني. دونك قلنا سوا يو لي ان لا سويت نيميريك ديفيني بار. دونك قلنا شنو؟ عندنا يو لي ان هي ان موان سينوس تاع الراسين كاري دو ان بليس دو. هادشي بوغ توت ان ابارتي ل ان، اخا معطاوهاش لنا لا سويت نديفيني على ان كامله. مزيان، نبداو بتيت ا. قالوا لنا مونطريو ديك مونطرون كو montrons que pour tout n appartient à n, on a u de n supérieur ou égal à n. مزيان. دونك سوا ديما ملي تبغي تبين شي حاجه فيها بوغ تو تبدا بسوا، سوا ان ابارتيان لان. اون حنا اللي كنعرفوا بان السينوس راه كومبري اونتر موان زان. دونك قلنا شنو؟ سينوس تاع شي حاجه عدينا الراسين دو ان غيكون كومبري اونتر ان اي موان زان. مزيان، شنو غندير هنا؟ نمشي نملتيبلي في موان زان. دونك موان سينوس تاع الراسين دو ان ضربنا في عدد سالب، خصنا نقلبو. دونك غنضرب هادي في موان زان وغنجيبها لهنا غتولي موان زان، وهادي غنضربها في موان زان غتولي او، غندير الجهه الاخرى. نزيد ان بليك هنا شنو خصني؟ غناجوتي ان بلس 2 ان بلس 2. دونك غتعطينا ان بلس 2 موان زان، هذا ان بلس 2 غناجوتيها هنا وهنا وهنا. دونك غتعطينا ان بلس 2 موان سينوس تاع الراسين دو ان، وهنايا ما بقاش ليا ليسباس غتكون انفيريور. هنا عطينا ان بلس 2 و بلس ديك الان اللي كانت يات. سمحوا لي على ديك التعنكيشه تمايا. وشنو هي دي ان بلس 2 موان سينوس؟ هذيك هي يو لي ان. دونك يو لي ان راها سوبيريور إيكالا ان
بلس 1 و انفيريور ايكال ان بلس 3. مزيان. حنا شنو قالوا لنا مونطريو؟ قالوا لنا مونطريو بان يو لي ان راه سيبيريور على ان. كي دايره ان راه انفيريور ايكال ان بلس 1. علاش؟ لان هنا اجوتينا ان وهادي صحيحه مزيان، وهادي راه انفيريور على ان بلا ما دير داكشي الاخر. علاش؟ لانني محتاج ما محتاجينش داكشي الاخر. دونك يو لي ان راه سيبيريور على ان. علاش؟ لان يو لي ان راه سيبيريور على ان بلس 1 و ان بلس 1 براسها راه سيبيريور على ان. مزيان. دوكا حنا مونطرينا دونك شنو بوغ توت ان ابارتيال ان شنو عندنا يو لي ان راه سيبيريور على ان. مزيان. نمشيو لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا اون ديدويغ لا ليميت تاع لا سويت يو لي ان. شنو عندنا؟ اون داكشي اللي مونطرينا بوغ توت ان بارتيال ان. عندنا ان انفيريور ايكالا يو لي ان. مزيان. هذه هي اللي مونطرينا في بتيت ا. مزيان. كوم بما ان لا ليميت كون ان تون فير بلس انفيني، غنحسب لا ليميت تاع هادي. لا ليميت تاع ان هي بلس انفيني. الوغ لا ليميت كون ان تون فير بلس انفيني تاع يو لي ان غتكون في نظركم شحال كتساوي؟ دابا هاد ان هادي بالنسبه للبروبوزيسيون هي في لي ان. غادي نابليكيو ديك الاولى انا. الليميت تاع الصغيره هادي الليميت تاع بلس لانفيني. دونك الليميت تاع شحال غتكون حتى هي بلس لانفيني دابري ديك لا بروبوزيسيون الاولانيه. مزيان. نمشيو للدوزيام كيستيون. La deuxième question قال لك soit phi de n la suite définie par. Donc on a phi de n شنو هي moins n plus cos تاع n au carré moins 1. هادشي غتكون مديفيني على n كامله. مزيان. نمشيو لبتيت ا. montrons que شنو pour tout n appartient à n on a شنو on a la suite phi du n inférieur ou égal à moins de n. دونك ملي تبغي تمونطري شي حاجه فيها pour tout تبدا بسوا n appartient ل n. on a دونك هنا شي حاجه اللي ممكن ننطلق منها هي لونكادرومون تاع الكوس. on a شنو كوس تاع n au carré هادي راه اون سيكو راه كومبري اونتر موان 1 هي 1. يلا شنو غندير؟ غادي نمشي غادي ناجوتي ديك موان دو زين موان 1. الوغ شنو كوس تاع ان او كاري غادي نمشي ناجوتي هذاك الشيء الاخر. غناجوتيها موان دو زين موان 1. غنمشي عاوتاني لهاد الا غناجوتي عاوتاني موان دو زين موان 1 وغنمشي عاوتاني لهاد موان 1 وغادي ناجوتي عاوتاني داكشي الاخر. غادي نقص منها موان دو زين موان 1. مزيان. هادي راه معافاكم. خسرت هادشي. الوغ شنو نورمالمون هادي خصني نكتبها تحت هادي. نورمالمون هادشي غير ما كيفاش خصك نورمالمون نكتبو هنا. خص داكشي يكون شويه مرتب. خص لامبليكاسيون تكون تحت لامبليكاسيون هي غاديه. المهم شنو هي هادي هي في دو ان. نحسبوا هادشي. دوكا تمشي لنا ان مع موان زاد بقى لنا موان دو زين وهادي عطاتينا موان دو زين. الوغ انا هادي ما محتاجش دوكا نخلي غير داكشي اللي محتاج. دونك في دو ان راه انفيريور ايكال موان دو زين. دونك pour tout n appartient à n phi de n راه inférieur ou égal moins 2 n. مزيان. نمشيو لبتيت بي. on a pour tout n appartient à n هادشي دابا هادشي راه مونطريناه. on a شنو on a phi de n مزيان comme la limite quand n tend vers plus l'infini
تاع موان دو زين. لا ليميت تاع هادي في بلس لانفيني بلس لانفيني في موان دو هي موان لانفيني. دونك لا ليميت تاع الكبيره هادي موان لانفيني. دونك لا ليميت تاع هادي شحال غتكون موان لانفيني. علاش؟ لان ما كايناش شي حاجه صغر من موان لانفيني. كوم الور لا ليميت كون ان طون بلس لانفيني تاع في دو ان غتكون هي موان لانفيني. ولكن كون كانت لا ليميت تاع هادي بلس لانفيني، ما شنو هما الحوايج اللي صغر من بلس لانفيني؟ كاع لي غيال وتا موان لانفيني. دونك ما نقدروا نقولوا والو. هنا لا ليميت تاع الكبيره دوك ابليكينا لا بروبوزيسيون الثانيه. الليميت تاع الكبيره ايكال هذه هي في لي ان. دابا هذه هي في لي ان. الليميت تاع في لي ان هي موان لانفيني. دونك الليميت تاع ديك لا سويت اللي كاينه هنا الصغر منها غادي تكون هي موان لانفيني. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدم معكم ديك التيوريم وداك ليكزومبل، ولا فيديو الاخر غنخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي، و ابري غادي ندوزو ليميت دي اون سويت جيومتريك. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.